سلام الحباب، اليوم جيتكم بهذا الكغاتان تاع البطاطا و la viande hachée والخضره، المفرمج المشخشخ البنين بزاف. تبعوا معايا، ساهل ماهل. هنايا مقلاة درت فيها شوية زيت ودرت بصله en dés وراني نقلي فيها، نسيي نقليها حتى تدبل. هنا ما درت حتى توابل pour le moment. نقليها ونخليها تدبل شوية باش نعاود نزيد الجزر المبشور. كي تدبل نزيد الجزر المبشور ونزيد le poulet haché. دوك تشوفوا معايا هنا راه بدا يدبل لنا، راه مليح كي يولي شفاف، c'est bon. ونزيد لها وديك درت ثلاثة تاع الحبات تاع الجزر بشرتهم. وهنايا le poulet راه عندي haché. Le poulet هذاك راه فيه quelques épices، بصح دوك نزيد نحتاجو الملح، كركم، كوري، وشوية تاع الفلفل الاسود. هذا ما كان. هذاك اللي ماجي شوية احمر c'est le curry. ايا ونحركو كل شيء حتى تطيب لنا هذه la sauce. دوك تطلق لنا الماء، الخضر يطلقوا الماء تاعهم وتجينا شابه. نروحوا لهنا la sauce fromage. نحتاج un demi-litre de lait. Un demi-litre de lait ندير فيه زوج مغارف مايزينا. هنا حبيت نختار au lieu de sauce béchamel، حبيت ندير sauce fromage باش تجيني شوية خفيفة ويجيني هذاك le gratin تاعي un peu souple. حطيت زوج مغارف، كما شفتوا ما صمعتهمش بزاف تاع المايزينا. ودوك نزيد ال fromage portion. درت غير شوية ملح على خاطر déjà ال fromage مالح وهذيك la farce مالحة والبطاطا، باش ما يجينيش le gratin تاعي مالح بزاف. والفلفل الاسود، ودرت ثلاثة حبات تاع فروماج، وهنايا شوية جبن مبشور. Fromage portion اللي يكون عندكم، voilà، باش تجيكم بنينه ومفرمجه. ونحرك كل شيء ونروح نديها فوق النار ترفد الغليه باش تتقلي juste un petit peu، ماشي حاجة كبيره. انا حبيتها شوية liquide باش يجينا الكغاتان تاعنا شوية juteux، voilà، باش ما يجيناش ناشف. نحركها حتى ترفد الغليه ومن بعد نمشي نمونطي le gratin تاعي. حتى جيت هنايا البطاطا قصيتها en rondelles وقليتها. Voilà، راني فرشت هنايا الفرشة الاولى تاع البطاطا وراني نزيد فوقها هذيك la farce اللي طيبناها مع بعض بالجزر و le poulet haché والبصل والتوابل. نحط شوية تاع la sauce fromage، بصح نخلي الجزء الكبير باش نزيده من الفوق، voilà. ونزيد la deuxième couche de pommes de terre تاع البطاطا اللي راني قليتها en dés، ونعاود نزيد la farce اللي بقات لي باش نعاود نزيد من في الاخير الكمية اللي بقات لي تاع la sauce fromage، هكذا باش يجي مغطي لنا complètement هذاك le gratin تاعي. الكمية اللي صغيرة نديرها في الوسط والكميه الاكبر نخليها باش نديرها من الفوق. راني حطيت la farce تاعي وهنايا نزيد la sauce fromage اللي راها باقيت لي، نسيي نغطيه من كامل النواحي، وشوية تاع الجبن المبشور، ونديوه au four. نديوه، ça y est، دروك هنا عندنا كلشي طيب، نديوه غير يتحمر. Voilà، شوفوا هذيك القشرة المقرمشه الهايله اللي دارها. Bon appétit.